قسم الهوى، هيهات قد جمع الهوى لك جامع بصري وسمعي طائعاك، وإنما أنا مبصر بك في الحياة وسامع. أيضا قال عبد الرحمن العشماوي، قالوا أرح عينيك من طول السهر، وأرح فؤادك من أنينك والضجر. قالوا أقم للشعر مملكة بها من كل غانية منمقة أثر، وارسم لنا من جسم ليلى لوحة تتنافس الأشكال فيها والصور. لمن النجوم الليل أغنية الهوى، واسكب رحيق العشق في أذن السحر. أدخنت شعرك بالجراح كأنما يسعى إلى تغيير ما صنع القدر. هذا هو الأقصى ملأت قلوبنا جزعا عليه ولم يزل قيد النظر. أيضا قال بشار بن برد، طال هذا الليل بل طال السهر، ولقد أعرف ليلي بالقصر. لم يطل حتى جفاني شادن ناعم الأطراف فتان النظر. لي في قلبي منه لوعة ملكت قلبي وسمعي والبصر. كأنما الهم شخص ماثل كلما أبصرت النوم نفر. أيضا قال المتنبي، لعينيك ما يلقى الفؤاد وما لقي، وللحب ما لم يبق مني وما بقي. وما كنت ممن يدخل العشق قلبه، ولكن من يبصر جفونك يعشق. وبين الرضا والسخط والقرب والنوى مجال لدمع المقبلة المترقرق. أحلى الهوى ما شك في الوصل ربه. دونك باش نواصلوا مع أغنية عيون القلب لي نجاة الصغيرة.